أحلى شيء في الدنيا طعم المية في فم عطشان. المية كانت زمان بتعبد في الديانات القديمة، كانوا بيعبدوا الشمس والقمر والنجوم والنار، وبعض الديانات كانت تعبد الماء. وفي الواقع المية عجيبة من عجائب الدنيا السبع، ويمكن أعجب ما في الكون كله. المية بتكون تلتين جسم البني آدم، تلتين الكائن الحي معمول من المية، والتلت مادة صلبة. 3/4 سطح الأرض متغطي بالمية. حوالي 320 مليون ميل مكعب من المية في المحيطات والقطبين على شكل جليد ومية، وفي 2 مليون ميل مكعب في بطن الأرض، وفي حوالي 3000 ميل مكعب متعلق في السماء، مية متعلقة على شكل بخار وسحب. المية مفيش كائن حي يقدر يعيش من غيرها، مع ان الهواء ممكن بعض الكائنات والميكروبات والكائنات الدقيقة ممكن تعيش من غير هواء، لكن لسه ما توجدش كائن حي يقدر يعيش من غير مية. في الواقع احنا بنقول على المية سائل بلا لون وبلا طعم وبلا رائحة، لكن الحقيقة العلم بيقول لنا ده سائل عجيب قوي. مثلا المية عكس جميع السوائل، كل السوائل تنزل لتحت بالجاذبية، إلا المية تطلع لفوق ضد الجاذبية. لو حطينا أنابيب رفيعة في حوض مية تلاقي المية تروح طالعة فيها تلقائيا ضد الجاذبية، خاصة بيسموها الخاصة الشعرية. وبفضل الخاصية دي المية بتطلع في النخلة لفوق، طبعا بالإضافة لقوانين أخرى. كمان بتطلع المية في والسوائل في الدم لغاية من الرجلين للمخ بفضل الخاصة الشعرية، بالإضافة برضو لقوة ضخ في القلب والحاجات دي كلها. المية بنشوف إنها عكس جميع السوائل من ناحية تانية كمان. جميع السوائل إذا تجمدت بيبقى السائل المتجمد أتقل ومنكمش متقلص أكتر، بينما المية لما تتجمد تخف وتتمدد. وعشان كده التلج بيعوم، ولما بيعوم بيكون له تأثير خطير جدا، لأنه لما التلج يعوم ويغطي المحيطات والبحار وعند القطبين والحاجات دي كلها بيعزل البرد عن المية العميقة السائلة اللي تحت، فيقدر الحيتان والأسماك والكده تعيش. لولا إن المية لما بتسقع بتخف، لما تتجمد بتخف وتعوم، ما كانش بقت في حياة ممكنة إطلاقا أيام البرد الشديد، وكان البحار اتجمدت من القاع لفوق لغاية ما تبقى كتلة من الجليد ومات كل شيء. لكن انفردت المية بالخاصية العكسية الغريبة دي، إنها لما تتجمد تخف وتعوم. المية لو حسبناها بالحساب الخواص الذرية المعروفة، كان لازم تتجمد في درجة -100 وتسيل في درجة -90، ومعنى كده إنها في ظروف الأرض لا توجد إلا على هيئة بخار. لكن اللي بيحصل مش كده، اللي بيحصل مفاجأة تانية برضه، إن المية بتغلي في درجة 100 تتجمد في درجة 0، والنتيجة إنها في ظروف الأرض ممكن المية تتوجد في الثلاث حالات، يعني تتوجد سيلة ومتبخرة ومتجمدة في مكان واحد. المية لها قدرة غريبة جدا على التدويب، على الإذابة، لدرجة إن ومش بس الإذابة والتفاعل كمان، لدرجة إن المية ممكن تاكل الحديد، ممكن تاكل الصخر، تنحت الجبل، تدوب جميع المركبات، تأكسدها، تتفاعل معاها. والنتيجة إن نص المركبات المعروفة بنجدها زائبة في المية. علماء الكيمياء الجزيئية بيقولوا لنا خاصية غريبة جدا في المية، بيقولوا إن المية جزيئاتها متماسكة أكتر من جزيئات الحديد.
قوة تماسك في الجزيء المائي أقوى من كل الجزيئات المعروفة، والنتيجة إن الجزيئات في المية تلاقيها ماسكة بعض، وفي ظاهرة اللي بيسموها التوتر السطحي أو السيرفس تنشن، لدرجة إن واحد لو ممكن خد موس أو شفرة حلاقة وحطها بشويش على سطح المية تعوم مع إنه حديد، عشان الذرات الجزيئات متماسكة كده، ماسكة بعضها كده. السر إيه؟ إحنا نعرف إن المية جزيء المية متركب من هيدروجين وأكسجين. بيقول لك العلماء إن الهيدروجين معشق، ذرة الهيدروجين معشقة في ذرة الأكسجين بطريقة غريبة، زي عاشق ومعشوق بيتبادلوا مع بعض الإلكترونات بتاعتهم. يعني إلكترونات الهيدروجين موظفة داخل جزيء الأكسجين نفسه، والنتيجة إنهم لاحمين في بعض بالشكل ده. فنفذ جزيء متماسك. الحاجة الثانية إن الهيدروجين في ناحية والأكسجين في ناحية عملوا حاجة زي المغناطيس سالب وموجب، بقت ذرة مكهربة. الجزيء المائي جزيء مكهرب فيه ناحية إيجابية وناحية سلبية، ونتيجة الحكاية دي إن بقى الجزيئات المية ماسكة في بعضها أكنها مجموعة مغناطيسات، وإن المية لها قدرة على إنها تشبط، لأن الجزيء المكهرب بتاع المية نتيجة إن هو مكهرب بالصفة دي بيشبط في جميع الجزيئات، ولأنه بيشبط في جدران الأنابيب فبيشعبط فيها. وده سر الخاصة الشعرية إن المية بتطلع في الأنابيب. المية فيها خاصية غريبة جدا كمان، إنها تخزن الحرارة وتصرفها ببطء، لأن أي شيء، أي كتلة حديد تسخن بسرعة تبرد بسرعة، المية تسخن ببطء شديد وبعدين تخزن الحرارة وتصرفها بعد كده ببطء شديد. وده مهم جدا في توزيع الطقس والتغيرات الحرارية في الجو. المية بتمشي في دورة. عرفنا دلوقتي ان في دورة مية في الدنيا. ايه الدورة دي؟ الشمس بتسخن المحيطات فتبخرها، يطلع البخار على شكل سحب، السحب يطلع لفوق تسقع تتكثف، تنزل امطار في الانهار، تملى الانهار اللي زي النيل والميسيسيبي مش عارف ايه، مية عذبة، تنزل المية اخيرا تصب في البحار، ترجع نفس الدورة من جديد. الشمس عمالة تسخن الأذان الكبير اللي هو المحيط، يطلع البخار لفوق، يسقع، ينزل مطر، ينزل في الأنهار، يمشي لغاية من المنبع للمصب، يرجع للبحر تاني، وهكذا دورة من البحر للسماء، مطر للنهر، يرجع لبحر تاني، دورة مستمرة. والعلماء بيقولوا لنا إن الطاقة اللي مستخدمة في العملية دي في اليوم الواحد بتوصل أكثر من كل ما يولد الإنسان وما ولده من طاقة في تاريخه كله. يعني في اليوم الواحد الطاقة اللي تستخدمها المية في عملية الدورة الهائلة دي من المحيط للسماء على شكل سحب وبعدين مطر للأنهار تنزل تصب تاني في البحر، الدورة دي الطاقة اللي بتستخدم كل يوم أكثر من كل ما ولد الإنسان من طاقة خلال تاريخه كله. خاصة غريبة تانية في المية الثبات. يعني الدورة دي من المحيط للسماء في الشتاء فنزل إلى آخره دورة ثابتة. كمية المية اللي في الأرض ثابتة، بيقولوا من 3000 مليون سنة، والمية بالحجم ده لا زادت ولا نقصت، لا شيء يفقد ولا يستحدث. وده شيء غريب. يعني جايز المية اللي أنا عملت بيها الليمونات والنهار ده هي نفس المية اللي استحمت بيها كليوباترا وأنطونيو من كذا 100 سنة، وهي نفس المية اللي اتمضمض بيها خوفو. يعني ما في أصل المية لا تفقد ولا تستجد، هي نفس كمية المية عمالة تتحرك في دورة من المحيطات للسماء، تطلع فوق وبعدين تنزل شتاء وبعدين تخش في الأنهار، نشرب ونستحمى ونعجر، وبعدين ترجع تاني تصب في البحر تاني والدورة تستأنف من جديد. وبعدين المية في النهاية نحات خطير عمال هو اللي شكل الشواطئ وهو اللي حفر البحار على شكل السيول، نزلت حفرت الأنهار. والمية هي مصدر من مصادر الطاقة عندنا احنا، عن الشلالات ومساقة الماء والسدود المائية، كل دي بنقدر عن طريقها نعمل مولدات كهرباء وطاقة بنستخدمها ملهاش آخر. إذن المية دي ده لغز، ده حاجة عجيبة، ده مش أعجب من السائل الغريب المألوف اللي اسمه المية. أنا بقى فرصة كويسة إن احنا ناخد نقطة مية نتفرج عليها، عشان هتشوفوا إن في أعجب من كل الكلام اللي قلته ده. تعالوا سوا نشوف نقطة مية بالميكروسكوب، مترعة كده، شوفوا فيها إيه.
اللي بيتحرك ده نباتات، هنكبره شوية دلوقتي. دي مستعمرات نباتية بتتحرك. شايفين المستعمرة دي اللي بتتحرك دي اسمها البندورينا، مجموعة خلايا بتتحرك في المية، نباتات أولية. بندورينا دي الطحالب، الفتل دي كلها، الفتل الخضراء اللي نشوفها عايمة، الريم الأخضر اللي على سطح المية، دي نوع من النباتات الدنيئة اسمها الطحالب. هنكبر شوية فتلة من الفتل دول نلاقيها زي شريط سينما مقطع حتت حتت، وعقل كل عقلة من دول خلية. شوفوا شكل جميل ازاي، زي شرايط السيما بالظبط. دي اللي بيسموها الطحالب، الطحالب الخضراء، الريم الأخضر اللي على وش المية. ده نوع تاني اسمه الطحالب البنية، برضه بنشوف كل واحدة من دول خليتين. شوفوا شكلها هندسي وجميل ازاي، اسمها الطحالب البنية. دي برضه نوع من النباتات الدنيئة. ده برضه تحلب اللي ماشي زي القارب ده اسمه الدايتوم. شايفين القارب ده؟ هنكبره ونشوف شكله ايه بالميكروسكوب. هنكبره دلوقتي. القارب ده خلية واحدة، خلية نباتية واحدة، وبتتحرك على كيفها فعلا زي القارب اهو. تحت الميكروسكوب كبرناه شوية، شوف النقش اللي عليه. هنكبره اكتر كمان، شوفوا منقوش ازاي. هنكبر اكتر كمان عشان نشوف التفاصيل. اهو هنا اهو القارب ده هو قدامنا اهو. المادة الحية اللي جوه اهو، المادة اللي في النص دي مادة حية عمالة تتحرك اللي قدام والورا، وهي بالحركة بتاعتها دي يتحرك القارب كله في المية. اسمه الدايتوم. شايفينه بيتحرك ازاي؟ ممكن يطلع لقدام، لما يلاقي عقبات يرجع لورا. عبارة عن خلية واحدة مشكلة بالطريقة الغريبة دي. دلوقتي هيرجع لورا. كل ده في نقطة مية. شفنا دلوقتي كم رتبة من رتب النباتات. هنشوف دلوقتي، شوف البندورينا اللي هي اللي ماشية دي اهي، مستعمرة نباتية عبارة عن كم خلية بتتحرك بأهداب مخصوصة. كل ده جوه نقطة مية. بالعين ما نشوفش الحاجات دي، الميكروسكوب هو اللي وريها لنا. اللي بيطرقع ده في من ورا ده بيسموه فورتيسيلا، نوع من الخلايا برضو البدائية. كل دي أمم جوه نقطة مية. أنواع من الأحياء ملهاش آخر. شوفوا بقى اللي هنشوفه دلوقتي مستعمرة كبيرة اسمها فولفوكس. دي مستعمرة أكبر من المستعمرة اللي فاتت لسه ما شوفوا أهي. شوفوا منظرها جميل ازاي، مجموعة خلايا نباتية بتتحرك عن طريق الأهداب، بتتناسل وتوزع منها الوظائف. مستعمرة كبيرة من الخلايا النباتية. كل الأنواع دي في نقطة مية. بالعين المجردة يتهيأ لك إن المية دي ما فيهاش حاجة. دي اللي شفناها في حلقة من الحلقات اسمها الهايدرا، عبارة عن حيوان رخو، أنبوبة ولها مجموعة زوائد وفم وجوف بس. دي الأميبا، عبارة عن خلية واحدة. كل ده جوه نقطة مية. كل الأمم دي جوه نقطة مية. الأميبا هنا كلت شوية ميكروبات اهو من جوه وحبستهم جواها. شوفوا الفصيلة دي من فصيلة العنكبيات في المية. المية فيها براغيث وفيها عناكب وفيها حتى نوع فيها قمل الماء جوه المية. شوفوا بقى اللي في الوسط اللي زي العصاية دي بكتيريا، عصايتين جنب بعض كده بيتحركوا بأهداب. اللي في الوسط دول هم دول البكتيريا، رتبة دنيئة جدا من رتب الحياة النباتية. دي نوع تاني من الحيوانات ذات الخلية الواحدة يسموها الانفيزوريا. هنشوف لما نكبرها أكبر إيه
اهو انفوزوريا رتبة تانية من رتب الخلايا، حيوانات وحيدة الخلية. دي اللي حكينا عنها الفورتيسيلا اللي بتطرقع دي. كل دي امم جوه نقطة مية، شعوب، قبائل، ملايين. شفنا دلوقتي آلاف ملايين، كل ده من نبات لحيوان في رتب دنيئة جدا منها. ديا نوع تاني اللي زي الدودة دي. ديا الباراميسيوم. دي نوع تاني من الحيوان ذات الخلية الواحدة. البكتيريا، العصيان دول بكتيريا. البكتيريا دي خطيرة قوي، بتسبب أمراض كتيرة احنا عارفين. بكتيريا هنا بتتغذى على شجر، ورق شجر متعفن وميت في قاع النقطة دي. الكتلتين اللي شايفينها دول عبارة عن ورق معفن، والبكتيريا اللي حواليها بتتغذى بيه. دي دودة. كل ده جوه نقطة مية. الديدان، في رتب ديدانية كلها بنشوفها من فصيلة النماتودة في نقطة مية برضه. واحنا نعرف ان البلهارسيا مراحل من حياة البلهارسيا في المية. كل ده بياكل بعضه ويموت، وبعدين النبات يتغذى عليه. شوف النبات بيفرع ويتغذى على كل الحيوانات اللي كانت بعضها دي. النبات بينه وبين الحيوان علاقة غريبة قوي، لان هو بيتنفس على عكسنا. هو ياخد ثاني اكسيد كربون ويطلع اكسجين، اللي بناخده في المدرسة بيسموه التمثيل الكلوروفيلي. الحيوان العكس، ياخد اكسجين ويطلع ثاني اكسيد كربون، ففي حالة تعاون بين الاثنين. اهو ده الاكسجين اللي طالع من تنفس النباتات. بيجي السمك ياخد الاكسجين الدايب ده ويطلع ثاني اكسيد كربون يديه للنبات. بينهم وبين بعض علاقة تكافل. انا استغنى عن حاجة الثاني يحتاج لها. شوفوا العلاقة بين السمكة وبين النبات في التنفس، علاقة تكافل جميلة جدا. السمك بيدي ثاني اكسيد كربون بيستخدمه النبات ويطلع اكسجين. الاكسجين يستخدمه السمك، فهي دورة منافع بين الاثنين. اللي بيستغنى عنه النبات بيستخدمه السمك، واللي بيستغنى عنه السمك يستخدمه النبات، في دورة تنفس جميلة جدا يتعايشوا سوا. كل ده في نقطة مية. كل ده داخل نقطة مية. الأمم اللي شفناها، القبائل، الشعوب، الملايين بتتعايش جوه نقطة المية، بالإضافة للخواص الغريبة اللي حكينا عنها في المية. ايه المية دي؟ ده بتبقى حاجة غريبة بقى. ده إذا الحكاية المألوفة قوي اللي بنسميها كوباية مية عندنا دي، ده حاجة، ده أسرار، مجموعة أسرار. وعشان كده احنا بنقرأ في القرآن ان القرآن ذكر المية في 64 موضع، وربنا بيذكرها في جميع المواضع دي على سبيل المن بأنها أكبر خير للإنسان. وأنزلنا من السماء ماء طهورا، ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات، وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض، وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم، وجعلنا من الماء كل شيء حي، خلق كل دابة من ماء، أفرأيت الماء الذي تشربون. في أكثر من 64 مكان في ذكر للمية كنعمة خطيرة جدا. وبعدين في آية جميلة قوي في بدء الخلق يقول لك عن المية: وكان عرشه على الماء. عرش الله سبحانه، وكان عرشه على الماء. غريبة جدا أن يذكر الماء مقترن بعرش الله، فده لفت نظر إلى عظمة وخطر هذا الشيء المألوف العادي اللي اسمه المية. وأفتكر احنا شفنا بعينينا فعلا إن نقطة مية فيها شعوب وقبائل وأمم. شيء مدهش مذهل.